ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة مزيان؟ نتمنى ان شاء الله كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم غادي نشوفوا هذا القفطان اللي سبق لينا وفصلناه وسرجيناه. من بعد ما درنا له هذا الشيء هذا غادي ندوزو باش نطرقوه. واخا ان شاء الله كنحتاج فيه السفيفه اللي السيدة بغاتها تكون فيه، هي اللي اختارتها من طبيعة الحال. وكنحتاجو هاد ال câblé، وحتى هذا تيبقى اختياري. ملي كنجي نخدم البياسه ديالي من طبيعة الحال كنفسخ. علاش كنفسخ هاد ال câblé؟ وقبل ما كنفسخو بعدا كنفورو، كنجمع الكوابل كاملين اللي عندي وكنفورهم، ولا كان عندي واحد راه نفورو بوحديتو. المهم نفورهم، ومنين نجي نخدم تنحلو. هاد الحلة هادي ما كتخليش بياسه تكمش ليا من بعد، واخا كتصبن كتبقاش مشنقه البياسه، لا كتطلق، كتولي مطلوقه ليا. شفتوا ها هو تيرطاب، حتى فاش كيتطلق تيرطاب وكيساعدني في الخدمة، تيدوز داغي. و فاش كيتلبس عاوتاني البياسه كتكون طايحة. ها نتوما كما كتشوفوا كنشد هاد ال câblé وكندوزو على العنق ديالي بحال هكا. عندي البياسه ديالي هنا كاملة، حيت هذا قفطان نتوما تشوفوا الطريقة ديالو كيفاش غادا نخدمو. غادي نعمر غير الكمام بوحدهم فقط، هما الاولين. تبعوا معايا باش تعرفوا شنو كاين. هادو هما الكميمات، ها هما تنعمر على القفا. ها الوجه انا غادي نعمر على القفا. شعل الماكينة نبدا على بركة الله. ولكم الاخر احنا دوزنا هاد الكابلي الاول. دابا غادي ندوز ندير السفيفه. كما كتشوفوا دابا تنتسمى كنعمر. الاول وغادي الثاني. ودابا غادا نسد السفيفه. من بعد ما سدينا السفيفه دابا غندوز غادا ندير كابلي. ها هو مور كمان. الكميمات ديالي ها هما مسالين دابا، ها نتوما شفتوهم. دابا غادي ندوز نجيب الربوعه بزوج، ها الربع الاول ها الثاني. كنحط قفطان على وجهه هكا، وكنجيب الربع الاول وكنديرو على قفاه، يعني الوجه مع الوجه بحال هكا. صافي. بعد نلاقي الكتيفات مع بعضياتهم، كتاف نتاع الربع مع الكتاف ديال اللي كنلاقيهم كندوز كنعمرهم. باش غادا نعمرهم بطبيعة الحال بهاد الكابلي اللي عندي هذا. كنخيطوهم. الطريقة ديال خياطة القفطان ماشي بحال الخياطة ديال بياسات اخرين. القفطان خدمته بوحديتو، خصوصا الا كان داير بالسفيفه من التحت. حنا عندنا هذا غندوروه ان شاء الله بالسفيفه من التحت. شنو كندير؟ كنحدد النصف ديال التركيز هنايا. علاش حددته هنا؟ علاش غادي نشد به العبار من وسط الكتاف عاوتاني وكنلاقي هكا. ها هما تيجيوني قد قد نيشان. هانتوما وانا كنخدم هاد التحتاني كنجرو واحد شوية، وهاد الفوقاني كنمشي عادي. هانتوما نركبو لكم الثاني. بنفس الطريقة، غير شوية عليا. بعد ما لصقت الكمام غادا ندوز عاوتاني باش نعمرهم. ما كنبقاش حتى الاخر عاد كنبدا نعمر، لا ملي لصقتها كنعمرها باش كنفينيها ونتهنى منها هكا. ونعمر هاد الكم الثاني. الا حسيت بالكابلي زير كنرخفو عاوتاني. دابا من بعد ما عمرت غادا ندوز وغادا نلاقي هاد الكمام. غنجمع البياسه دابا، هانتوما تشوفوا كنشد لكم بحال هكا. بحال هكا. وكنلاقي حتى لتحت. دائما تنعاون بيدي من هنايا كنجر. غير تنعاون، راه ماشي تنجر، غير تنعاون وصافي. غادا ندوز باش نلاقي الجهة الاخرى. وانا كنخدم وانا كنفيني بياستي، ما تجينيش عامرة بالخيوط بزاف. بعد ما لاقيت الجوايب بجوج كندوز حتى هما كنعمرهم. يعني الجناب غادا ندير فيهم دابا عاوتاني حتى هما الكابلي، باش اي بلاصة فيها الخياطة كتغطى ما كتبقاش. كنمشي بداك الكابلي حتى الطرف ديال راس الكم. كنوصل لكم شوية مع ضيق، تجيني الخدمة شوية صعيبة، ولكن غير بالخاطر كلشي يدوز. حنا سالينا من هاد الجهة، ودابا ندوزو الجهة الثانية. بعد ما سالينا الجناب دابا غادي ندوزو، غادي نبداو ندورو كابلي على البياسه كاملة، غادي نعمروها. الكابلي هو الاول وكندوزوه على القفه ديال الثوب. ماشي على وجهه، على قفاه. هانتوما كنشد ال câblé كنخشيه في الصباط وكنشد البياسه وغادي نبداها من الوسط هكا، من اللور، من هنايا على قفاها. غادي نركب الطرسه الاول. كنجي ندور بال câblé، كنهز الصباط هو الاول وكنخلي البرا مخشيه في ال câblé وعاد تندور وكنبقى هذا حتى كندور البياسه كاملة حتى كنرجع للنقطة منين بديت. دابا وصلت لل col، ال col عندي داير. تبعوا معايا كيفاش غادا نخدمو. هانتوما كنبقى هذا هو داير، فانا كندور معاه عادي غير شوية عليا. ودابا كملت الكول. ديال الكابلي. دابا غادا ندوز نعمر السفيفه. كذلك غادي نبدا من الجلايل ديال البياسه، لحقاش عندي السفيفه غير رقيقه ما يصلحش ليا، لهذا غادي نلاقيها بواحد الطريقة نتوما تشوفوها معايا. وغادي نبدا على بركة الله كنعمر غير بشوية بشوية وانا غادية. حتى غادية ندورها عاوتاني على البياسه كاملة. وحتى السفيفه حتى هي فاش كنجي ندور عادي كنخلي البرا مرشوقه في السفيفه وكنهز الصباط وكندور عادي. هانتوما ما تنحتاجش ندير حتى شي خلفه ولا شي حاجة، كندور حتى كنجي نسد السفيفه عاد كتكون عندي فيها واحد شوية ديال الخدمة وصافي. كنوصل لل col باش يجيني داير وما يجينيش مشنق. كنكراني بحال هكا كامل ال col، كندور به بالكرانات بحال هكا. وعاوتاني ملي كنوصل لهاد الخليفة هادي كندور عادي، ولكن ملي كنبدا نخدم في ال col انا كنخدم فيه وانا كنشرب، ولكن ما تنشربش بزاف، غير واحد شوية، غير قياس باش يدور ليا ال col. ولكن ما بين الملاطيه ديال الكتاف تما كنحاول نشرب شوية بزاف حيت كيتثنى، وحتى الظهر خصو يكون مشرب اكثر. الظهر كل ما شربت كل ما مزيان، ماشي بحال هذا ال col من القدام. يعني خصني نعرف فين خصني نشرب وفين ما خصنيش نشرب، وفين نجبد السفيفه وفين نخليها تمشي نيشان. بحال دابا في الهوابط كنخليها غادا نيشان كيف ما محطوطة، كنحطها وكنخدم عليها، ما كندير معاها حتى شي مجهود. عندي واحد شوية ديال الخدمة في ال col، اذا نعطيه الخاطر ونعطيه الوقت باش يطلع ليا كيف ما بغيت. هانتوما كنشربو غير شوية من ال col من القدام. وها وصلت للطرف، ودابا غادي عاوتاني ندوز للهوابط. يعني غنهبط نيشان، كنحط السفيفه وكنتبع. من بعد ما دورت السفيفه كنلاقيها مع البداية نيشان، كنطرقها وكنخدم. ودابا غادي ندوز باش غادا نفيني هاد الخدمة ديالي. ها نتوما حيت السفيفه رقيقه خصني نحيد هاد الشيء هذا باش مني نسد على السفيفه ما يجينيش هاد الشيء خارج، نخدم وانا مرتاحة. فمن الاحسن بها نبدا، يعني نحدق انا هاد الشيء هذا ديالي كامل، هاد الشيء اللي خارج ليا وهاد الشيء نفينيه، وعاد ندوز نسد السفيفه. واخا ما عنديش بزاف، عندي واحد شوية في الجلايل بحال هادشي هذا. هانتوما كاين اللي ما تيدفنش السفيفه ملي كيشوفها رقيقه، ولكن من الاحسن ندفنوها، نصبروا. من الاحسن نخدموا خدمة تكون زوينة ونقيه، كتجي الخدمة مفينيه ومدفونه، كتجي احسن. هانتوما ملي كنوصل لهاد القنيت هذا كنشد هاد السفيفه كنديرها بحال هكا، كنسرحها نيشان وكنحط عليها الاخرى وكنمشي ساهله، وكندور عاوتاني وكنكمل الدورة ديال القفطان ترجع للبداية منين بديت. دابا وصلت لل col، هانتوما كنمشي معاه عادي. شتو السفيفه ملي كتشرب كطيح راسها على الثوب وكنخدمو عادي. الا ما شربناش في ال col غادي يجينا ال col كله تكماش وما غاداش طيح لينا السفيفه اصلا. داكشي علاش يجينا مكمش ويجينا فيه ال pli وما غاديش يجينا والو. لهذا ما ننساش ملي نوصل لل col نشرب ونعرف القياسات اللي خصني نشرب. كيف ما قلت من القدام ال col من ساتان ما نشربوش بزاف، ولكن في الظهر ديالو نشربو مزيان ابتداء من الكتاف، وانا كنشرب حتى الكتف الاخر، نشرب مزيان باش ال col كيطيح ليا هو هذا. دابا انا ساليت من ال col ونهبطو. من بعد ما هانتوما كتشوفوا ها فين لقيت السفيفه، راه ما كاينش الحس ديالها كتبان عادية. دابا غادا ندوز باش نسد مرة بهاد الكابلي. ودابا انا قربت نسالي بياسه، كملت هاد الباقية وكنكرامي عليه مزيان باش كنقطعو من الجدر ديالو. هانتوما كتبقى حتى شي حاجة كتبان، بقاو ليا الكميمات فقط. هادشي هذا نتوما تشوفوا كيفاش غادا نفيني، كنشدو بحال هكا بحال هكا كله كندوزو في واحد الاتجاه وكنكراني مزيان. هادشي وهو كيكون عندي مفيني، وكندوز للكم الثاني حتى هو بنفس الطريقة تنخدمو. وهكا كتكون الحصة نتاعت اليوم سالات. قبل ما نقول لكم بسلامه، بغيو نشوفوا القفطان كيفاش جا بعد ما تخيط، بعد ما تجمع، ما بقاش غير طروفه. شفتوا كيفاش ولا قفطان. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا خديتوا فكرة على الطريقة نتاع الخياطة، كيفاش تيتخيط القفطان، كيفاش كتركب له السفيفه، باش تنبداو منين تنبداو.